après un dîner lugubre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va travailler sur le résumé du chapitre 9 de la boîte à merveilles d'Ahmed Sfraoui. On va commencer par les points essentiels et après, on va traiter point par point et on va les analyser. غادي نبداو بالنقط الأساسية ومن بعد غادي ندوزو نقطة نقطة غادي نشرحوها وندققوا معها. دونك نبداو بالنقطة الأولى. On commence على بركة الله. Sidi Mohamed est encore malade. يعني Sidi Mohamed مازال مريض. Il a de la fièvre, فيه سخانة وغادي نشوفوا داك الشيء بتدقيق. Alors deuxième point, le père annonce qu'il est ruiné et qu'il va quitter sa famille pour aller travailler aux environs de Fès. Alors الأب أعلن على أنه ruiné يعني دار فايت خسر فلوسه et qu'il va quitter دابا نشوفوا داك الشيء بتدقيق طاحوا له في واحد السوق qu'il va quitter la famille يعني غادي يخلي الأسرة ديالو وغادي يمشي يخدم في النواحي ديال مدينة فاس comme moissonneur يعني كحصاد غادي نشوفوا هذا الشيء من بعد بشكل أدق. Troisième point, la souffrance de l'enfant qui a perdu son aptitude d'imaginer et sa boîte à merveilles s'est transformée en un cercueil. يعني هنا المعاناة والألم ديال الطفل اللي فقد هذيك الموهبة ديالو والأهلية والقدرة ديالو لا فوكاسيون ديالو ديماجيني ديال الخيال ولا بواط ديالو لا بواط ميرفي ديالو تحولات لنعش ان سيركوي يعني الواحد النعش وحتى هادوك المسائل اللي عنده في ديك لابواط كلهم بدا كيتخيلهم بحال الاموات ما بقاتش عندهم ديك الشخصيات وديك كاصدقاء ديالو كان كيتخيلهم كاصدقاء ديالو. اذا بهذا المرض ديالو حيت الاب ديالو غادي يمشي ومرض الولد وهكا رجع كيشوف لابواط ميرفي ديالو بحال شي نعش اللي هي ما فيهاش الحياه. La mère emmène son fils au sanctuaire Sidi Ahmed Tijani et Aïcha la conseille de se rendre chez Sidi Al-Arafi. Alors هنا la maman لاله زبيده دات معها ولدها للضريح ديال سيدي احمد التيجاني وجات عندها لاله عائشه عاوتاني ونصحاتها باش يمشيو يزوروا سيدي العرافي. اذا هادو هما لي بوين اسونسيال. ندوزو دابا بوين بار بوين. On commence par le premier point. Le garçon se réveille le soir du jour suivant et il a encore mal. Alors, الطفل اللي هو سيدي محمد فاق في العشية ديال اليوم الموالي و il a encore mal مازال مريض مازال عيان وفيه سخانة donc il souffre de la fièvre يعني كيعاني من السخانة la fièvre et ses parents en sont tristes والآباء ديالو كئيبين أو مقلقين وكئيبين وما عجبهمش الحال على ولدهم اللي راه مريض. هاد اون كتعوض الحالة ديال سيدي محمد il souffre de la fièvre. Donc on passe au deuxième point. Après un dîner lugubre, le mari informe sa femme qu'il est ruiné. يعني من بعد واحد وجبة العشاء اللي هي كئيبة كيغلب عليها لا تريستيس والكآبة الزوج خبر الزوجة ديالو لاله زبيدة بأنه غويني يعني دار فايت فقد راس المالو. وهنا الشرح ديالها بهاد لي دو بوين. Il a perdu son capital au souk des enchères au حايك. فقد رأس المال ديالو الكابيتال ديالو رأس المال ديالو في السوق ديال المزاد العلني ديال الحايك يعني اللي كانوا كيلبسوا النساء في ديك الوقت. Il est obligé de quitter sa famille pour travailler comme moissonneur, comme ouvrier moissonneur dans les environs de Fès. Donc,
هنا شاف راسو بأنه مُجبر il est obligé مُجبر باش يخلي العائلة ديالو ويمشي يخدم كعامل ديال الحصاد، غيحصد بالمنجل ديك الساعات كيحصدوا بشكل تقليدي في النواحي ديال مدينة فاس. Alors on passe au troisième point. Le matin, le père part. يعني في الصباح الأب مشى les environs de Fès باش يخدم كيف قلنا comme moissonneur. L'enfant éprouve le vide autour de lui. إذا الطفل بدا كيحس بداك الفراغ من حواليه يعني Fatma Bziouia lui apporte un breuvage à l'amande sauvage. لاله عيشة أو فاطمة البزيوية جابت له واحد الشراب من مصوب بشراب يعني بحال شكل اتاي مصوب بلامونت يعني بالنعناع سوفاج الخلوي او النعناع البلدي كيل بوا دو موفي غري كيشربوا وهو ما عاجبوش كونتر كور كي كنقولوا يعني وهو ما باغيش يشرب عارفين الدراري الصغار ما كيبغيوش يشربوا بحال هاد لي تيزان بحال هكا. Après le déjeuner, la mère rend visite à son amie لاله عيشة. يعني من بعد وجبة الغداء لا مامون مشات تزور لاله عيشة الصديقة ديالها لاله عيشة. Le narrateur reste dans son lit. سيدي محمد يعني لو ناراتور الحاكي ديالنا بقى في لو لي ديالو يعني في الفراش ديالو ما ناضش. Pour tromper l'ennui causé par l'affreuse attente du retour de sa mère, le garçon vide sa boîte à merveille. يعني باش يتغلب او باش يخدع هذاك الانتظار ديالو او الملل اللي تسبب اللي وقع له او تسبب من طرف الانتظار المخيف افخوز بسبب الانتظار المخيف ديال الرجوع ديال الام. يعني هذاك الملل اللي وقع بسبب الانتظار المخيف ديال الرجوع ديال الام ديالو اش دار الوليد دونك لو غارسون فيد سا بواط ا ميرفي يعني عاوتاني خوا لا بواط ا ميرفي ديالو ولكن هاد المره ماشي بحال المرات الاخرين. mais les objets qu'elle contient lui inspirent le chagrin et la boîte s'est transformée en un cercueil. يعني هادوك les objets qu'elle contient هذيك لي زوبجي اللي عنده في هذيك لا بواط ا ميرفي بداو كيلهموه او كيشعروه بالكآبه والحزن. يعني ديك السطايف اللي عنده ديك لي بول ديك التواشي اللي عنده كاع في ديك لابواط بدا كيشوفهم بحال دي مور ما بقاوش بحال شخصيات ما بقاش كيتعايش معاهم ما بقاش كيعيش معاهم في الخيال لا الوليد مريض باباه ما كاينش دونك هادوك لي زوبجي بدا كيشوفهم بداو كيعطيوه بحال كيلهموه او كيشعروه بالحزن والملل. اي لا بواط سي ترانسفورمي اون ان سيركوي يعني وهذيك لا بواط تحولات الى نعش فين كيتحط الميت يعني الصندوق ديال الموتى. il dort avec peine ونعس في الاخير بحزن وكآبه. On passe alors au dernier point. La mère le réveille et lui promet une omelette qu'il aime beaucoup. Alors la maman لاله زبيده فيقات سيدي محمد وعطات له اومليت l'omelette bien sûr اللي هو كيبغيها بزاف كيبغي l'omelette. Alors elle l'emmène avec elle au sanctuaire سيدي حمد التيجاني يعني داتو معاها لهذاك الضريح ديال سيدي حمد التيجاني اللي معروف في فاس pour se recueillir يعني باش يتبركوا ياخذوا البركه من هذا سيدي حمد التيجاني. Après, il se dirige vers la maison de لاله عيشة. من بعد مشاو توجهوا للدار ديال لاله عيشة l'ancienne voisine كيف كتعرفوا. Alors cette dernière يعني كنهضروا على لاله عيشة cette dernière conseille la maman d'aller consulter سيدي العرافي. Alors هاد الأخيرة يعني لاله عيشة نصحات الأم باش يمشيو لعند سيدي العرافي يمشيو كونسلتيوه يعني ياخذوا برأيه يمشيو عنده باش يفيدهم او باش يوجههم
euh, un voyant aveugle pour qu'il leur donne conseil à propos de leur ou bien à propos des malheurs qui les frappent. إذا نصحتها باش يمشيو عند سيدي العرافي اللي هو ان فويون افوغل، اللي هو واحد الشواف عراف اللي هو افوغل ما كيشوف والو، عمى، باش باش يعطيهم النصائح او النصيحه، النصيحه في هاد لي مالور، يعني في هاد المآسي والاحزان اللي كيعيشوها. يعني غادي يعطيهم نصائح تتعلق بهاد المآسي والمعاناة والآلام اللي كيعيشوها، كي لي فراب، يعني اللي ضربهم. الوغ وغادي نشوفوا في الحصه الماجيه ان شاء الله في الشابيتر كي سوي، فاش مشاو لعند سيدي العرافي وشنو داروا عنده. الوغ هكذا غنكونوا سالينا شابيتر 9. الوغ ميرسي بوكو، بون كوراج اي ا بيانتو ان شاء الله. ونتمنى لكم المزيد من التألق والتفوق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.